تن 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 تن. السلام عليكم أصدقائي صديقاتي الأعزاء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بألف ألف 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 خير. وديما كيف العادة خوكم كريشو هذا، أنا فرحان وعارفكم كتسناوني يوميا، وعارف بأن كريشو ولا عزيز عليكم. داكشي باش جيت لكم بواحد الوصفة spéciale اليوم. هما كيقولوا القضية حامضه، حنا كنقولوا القضية حلوة. تبعوني الوصفة ديال اليوم rafraîchissante، كتجي مع الفطور ومع السحور، منعشه جدا. لمعلوماتكم الوصفة كتحتاج مقادير سهلة. حامضه كلها صحيحه. لا البنان ما كيتكالش بالقشور، غادي نديرو حامضه وبنانه وشوية ديال الماء ورد وشوية ديال السكر ديال الفاني وعصير ديال الحامضه، واهم حاجة ال confiture ديال عيشه ديال الحامض معلكه، هي اللي غادي تعطينا الوصفة باكملها. غادي نديرو منها 3 ديال المعلقات بهذه الطريقة. كريشو كيبغي الحلاوة، داكشي علاش قررت نستعمل هادي. وهنا غادي نديرو امها. وانتم عزيزاتي اعزائي كل واحد على حسب الزمان والمكان، بغيتو تبردوا حيت المنطقة سخونة بردوا على قلبكم، ديروا les glaçons. انا غادي نزيد قبيصه د الملحة باش تعطينا واحد المذاق وافي، وغادي تدور الناعوره. اراك الانتعاش وفي كوزينة كريشو غير بالقليل نعيشو.